بلال والله ما تقدر والو، عم بات لك انت اللي عندك les invités ساعة. ايا. السلام عليكم شيف. السلام ورحمة الله. وال plat اللي راح نحضروه راح يكون crème de brocoli aux œufs pochés. تبعونا: مرق الدجاج، بروكولي، courgettes grillées، crème fraîche، جبن بالاعشاب، بابريكا، ولاد الدجاج، sel، والخل bien sûr. شحال ثقيل. بروكولي، و la courgette، مرق يزيط، ونزيدو le fromage، والحشيش، la crème. À mon frère, sel. مسخون، ملح، زوج مغارف خل، كسروا حبة بيض ونديروها طيب في واحد la crème يا خويا. نزينوها بالبابريكا وشوية تاع زيت زيتون. Les chefs تاع ماكسويل، تعلمتوا واش ديروا بال brocoli؟ Le grand concours حق الملح ماكسويل Algérie، بالكو تنساو، y a beaucoup de cadeaux. صحة فطوركم. بقاو على خير.